يا بلال البهيتي كعبة قبرتي عزين أمة خيامي لل بخراس لا تيامي أين يرد أبتي البه كعبة سن قم أبو بكر في عثمان الرد أبتي ورا أصحابه تقرقد الرد أبتي البه جزي البه مال جاني ور صحابه نديسي قبرتش خنا خإسلام ويجل ديمني نتلي خبجان ودورك جانين والله كعباتنا خيستي سمالي نمتك نجنتي صلاة جين صلاة بركوتي أمو ونين جين أتشر دابدو أزاني كعبان تنمو ربي براتي قدو داجين أتي أمو جين ربي براتي كعباتنا رقود داجين رسول عليه الصلاة والسلام خوني جتشون نوتي ورسينا قبو ورسيرا قبو ورا حجران دريتي قدمتي ورا إسلام ما درك إبلي يروى أمان تنامو مقاخن يفدو بدبسني والتفني خداخي سسني موتم ما ججير ما خامد فيلي مقاخن يافلي خداخن ديسني نمني دلقتي والغرغاري والجنا دابتي خبجا بلال الحبشين كبوسن مقا خينيا مقا إسلاماتيس ديبسوان كم نفجتشا هندي خينيا اللين سيرا قراني أبوتي تنيرا تعليم فلاني مسجدة تنانغلي درسي جرون دفرته يو والغرغارين جيشو بربادا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.